هلا هلا والله. شو اخبارك؟ كيفو؟ شو اخبارك حبيبي؟ وين صار لك زمان؟ شو عامل؟ والله زمان عنك. تفضل تفضل عندنا. لا حبيبي معلش متأخر شوي. لا والله ما في وقت، ما عندي وقت. طيب بعدين بعدين خلص. طيب يلا حبيبي، يلا حبيبي مر عنا. ايه خلص ان شاء الله، غير مرة غير مرة. يلا سلام، bye. شو اللي صار هلا؟ اطلع برا. يا جماعة عملت أكبر غلط بحياتي هلا، إني طلعت مع هذا الزلمة بالسيارة، مجنني مجنني. جديد باللامبورجيني هلا، شوفوا السرعة كيف، شوفوا. okay okay okay. Relax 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 relax. Okay stop stop stop. Lost the camera, lost the camera. Okay okay that's good. لا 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 خلص. Okay, I'm going back, I'm going back Canada, Canada. Bro, take me to the hospital, مشفى. عمور حط. What the hell was that? شو صار فيه؟ وين الرجولة؟ عمور high five. انس انس عندي لك لعبة، إذا بتخبط صرمايتك بغيث بتفوز. يلا يلا يلا. غيث غيث غيث، إذا بتضرب صرمايتك بأنس بتفوز. شو يخصك يا حبيبي؟ يا حبيبي احكي مع واحد، احكي مع واحد بحجمك، احكي مع واحد بحجمك. طلع فوق، طلع علي فوق لو سمحت، طلع. داخلين هلا على محل شغل قواص وما قواص. محمد جاهز؟ حوصك. شو فريقك؟ معاك bro، نفس الفريق. نحن الاسود. هلا جاهز محمد؟ طبعا جاهز. اسود. There's a problem. Nareen is on our team. She sucks, bro. What the hell? She's like a baby on our team. Okay, I'm gonna go try and kick her out. نارين قررنا قرار انا ومو. شو هو؟ انت بدنا نطلعك من فريقنا، كيف ما بعرف. لا والله، حتى اذا تقوسوا علي انا معكم. ما في هروب. هلا بدنا نبلش من هون، هون عم يحضرونا هلا. احكي لهم كريم معك. ولا game فاز. مو طبيعي. اهم شيء غيث على طول. الفريق الثاني عليه غيث وانس، والوضع دمار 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 دمار. شو ضعف الشخصية هي انس؟ شوفوا من شي 22 اسم، اوسي هيني number 5. الله الله. شوفوا هلا طلبت تاكسي هون بدبي، وشوفوا التاكسي كيف تيجي. طلعوا ابواب، هي طيارة مو تاكسي، طلعوا ما شاء الله. وهذا جون جوا هلا جاي ياخذني. طالعين هلا على مطعم، بس انس واصاله تركوني ومدري قال شو بدهم يروحوا لحالهم، ما بده يجي ياخذني. فبالصدفه جون هون طلع بيحضر قناتي، متخيلين انتم؟ فجون عنده رسالة لانس واصاله. Go ahead sir. يا قناة أسامة أحسن من قناتكم. الله عليك يا جون. Thank you sir. You are very good. Thank you. اكيد انا ما قلت له يحكي هيك، هو من عنده يعني هيك حب يتدخل هيك. يا شباب، في صرصور قاعد بيضحك. ليش؟ ليش؟ لانه بيضربوا احول. لا تنسوا تعملوا subscribe و like و comment على من مقاسك ما حنلاقيكي اصلا. على فكرة انا اذا كنت صغيرة احسن. صح. فانا بكون يعني بين.